اللي اكتشفوا فيها مومياوات فرعونية. بتاع اسكندريه ما يعرفش يطلع الكيس اللي انت بتشربه ده. السلام عليكم وهلا والله ومرحبتين ومرحبا، اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد ومن اصغر محافظه من محافظات مصر، وهي محافظه دمياط، او زي ما بيقولوا عليها باريس مصر. وده لانها اكتر بلد مشهوره بصناعه الاساس في العالم كله، مش في مصر بس، وبتصدر اساس لكل دول العالم. البلد اللي حاول الصليبيين يقتحموها اكتر من مره، واخر مره كانت بقياده لويس التاسع اللي تم اسره وحبسه في دار ابن لقمان في المنصوره. دمياط هي أصغر محافظات مصر، وكان ليها وجود في التاريخ الفرعوني، وده اللي اكتشفوا علماء الآثار من سنوات قريبة في منطقة تل الدير الأثرية، اللي اكتشفوا فيها مومياوات فرعونية معروضة حاليا في المتحف المصري الكبير. ودمياط مش بس منطقة أثرية، ولكنها كمان ليها أهمية دينية، وفيها مسجد عمرو بن العاص اللي هو تاني أكبر مسجد في مصر، اللي اتبنى سنة 21 هجريا، ولكن للأسف التصوير فيه كان ممنوع. وكذلك مسجد المعين، واللي شيده تاجر دمياط اسمه محمد بن معين في زمن الناصر قلاوون. والمسجد عبارة عن صحن مفتوح، وجميع الأسقف عليها زخارف متقنة الصنع، ولو بصيت في الأرض تلاقي زخارف على الطراز المملوكي. ده غير كمان طابية عرابي، وهي قلعة عسكرية مهجورة، واللي أمر ببنائها الخليفة العباسي، وكانت عبارة عن برجين في كل جانب من نهر النيل، وبينهم سلسلة بيتم شدها لمنع السفن من العبور. ولكن في العدوان الثلاثي على مصر سنة 1956 تم استخدامها كمكان لإيواء المهاجرين من مدن القناة. ولو بصيت على جانب النيل هتلاقي عظمة دمياط في صناعة السفن. أنا صلاح السمبوسكاني، المالك ورئيس مجلس إدارة ترسانة السمبوسكاني لبناء السفن. دمياط تشتهر بصناعة السفن، مش من الحاضر ده، من الماضي، من تاريخها طويل أوي في صناعة السفن، لأن كانوا بيبنوا حاجة اسمها الشخطورة. دي كانت بتمشي بالشراع، وكانت بتحمل في حدود 250 300 طن، بتروح لبنان، بتروح فلسطين، بتروح سوريا. بدأوا يكبروا شوية المراكب دي، وعملوا مراكب بتقعد في البحر يومين 3 4. بعد كده كبرت المراكب الصيد اللي هي كانت بتطلع بيوم ويوم، لا بقى اسبوع 10 ايام. المركب بينشأ من الترابل، من الحاجات دي الاول، وبعدين يعملوا له عيدان، انت واخد بالك، وبعد كده يتلوح، وبيبقى بيفضلوا يشتغلوا فيه لحد سنتين، انت واخد بالك، وممكن 3 سنين على ما يبنوه، وبعد كده يدهنوه وينزلوه، انت واخد بالك، الميه على ما يبقى زي دي كده بيقعد له 2 3 كده ولا حاجه. هو في العموم يعني دمياط اصلا مدينه صغيره مش عارف اصور ايه، بس يعني وصلنا راس البر. راس البر عباره عن شبه جزيره على شكل مثلث، الضلع الشرقي بتاعها هو نهر النيل، والضلع الغربي بتاعها هو البحر المتوسط، وعلى راس المثلث الاتنين بيتقابلوا مع بعض في راس البر، وده سبب تسميتها راس البر. كانت في الاول اسمها جزيره دمياط، ولكن تم تغيير الاسم ده بعد كده عشان تكون راس البر. يلا بينا نروح نشوف الفنار بتاع راس البر. ووصلت عند فنار راس البر، وده اللي اتعمل في عهد الخديوي اسماعيل بسبب خطورة التيارات المائية هنا في المنطقة.
والمنطقه فيها طيارات بحريه متقلبه جدا، وكان لازم يتعمل فنار علشان يساعد السفن ان هي ما تغرقش. والفنار اللي ورايا دوت مش هو الفنار الاصلي، ولكن ده تم تجديده وانشاء الفنار ده. والتاني كان عباره عن 3 اعمده حديديه بيعتمد على مصابيح زيتيه، وتم تفكيكه واستبداله. انا بشتغل في المعديه هنا بعدي الناس رايح جاي. راس البر ديت وديت قاعد في البر. كنت بدور على فنادق، فلقيت اسعار متوسط اسعار الفنادق 500 وطالع. فبالصدفه معدي لقيت المدينه الشبابيه، فسالتهم عندكم غرفه؟ انا اسمع عن المدن الشبابيه وبيوت الشباب عموما يعني، بس المدن الشبابيه اللي بسمع عنها اكتر ان اسعارها كويسه. فدخلت سالت كام الغرفه في اليوم. السرير في الغرفه ب 230 جنيه. انا شفت شقق واسعارها عاليه، بس ما ينفعش ان احنا نقعد فيها، ما ينفعش. فالحقيقه المدينه الشبابيه هنا في دمياط حلوه جدا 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 بالنسبه لسعرها. الناس تحت ذوق جدا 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 فوق ما تتخيلوا. الغرفه دي 3 سراير، وتقريبا سعرها 240 او 45 في الشتاء. في الصيف بتزيد شويه حاجه بسيطه. انا دفعت 230 لان لوحدي يعتبر واخد سرير بس في الاوضه. مش فاهم الحسبه بالظبط، بس هو السعر 230 250 جنيه ولا حاجه. قعدت الشنط بتاعتي وهننزل دمياط نلف فيها شويه كمان، ونلف في راس البر ونشوف فيها ايه ممكن نشوفه. قبل ما نشوف ايه تاني ممكن نتفرج عليه ونشوفه دمياط بالليل، هروح افطر عشان المغرب قرب يأذن. يا عم حبيبي الله يخليك، شكرا. هو للاسف اتسحلت في حوار الفندق والشقه وكده ان انا ابات، فاتاخرت على الفطار. فرحت مطعم السمك، ما كانش فيه غير ان انا اشوي سمك بس. كنت عايز اعمل طاجن سبيطه او طاجن جمبري او اي حاجه، بس للاسف قالت لي لا هنشوي لك سمك بس. ففضل على الفطار نص ساعه، فجبت سمكتين ورز، كل ده ب 60 جنيه. راس البر السمك فيها حلو. قول لي ايه سر التمر الهندي ده؟ ده سر التمر الدين دي ابا عن جد، دي وراثه. مش كل اللي يمسك اللي يفتح معصره يقول لك ايه انا ببيع تمر هندي. اخد بالك؟ كفايه وكده عليك. هنا احلى ولا اسكندريه؟ لا هنا ما يعرف بتاع اسكندريه ما يعرفش يطلع الكيس اللي انت بتشربه ده. حبيبي الكيس اللي انت بتشربه ده بتاع اسكندريه بس. اي نعم على عنا وراسنا بتوع اسكندريه هم تخصصهم خراب، لكن ما يعرفش يعمل تمر هندي ابدا. دمياط رغم ان هي محافظه صغيره، بس عارف لما تاخد شقه صغيره كده وتحس فيها براحه نفسيه كده وامان، هي دي دمياط. ممكن علشان الاجواء هنا قريبه من الاجواء في اسكندريه، فانا حاسس ان انا في اسكندريه. يعني اي مكان فيه بحر فهو حلو. يعني البحر غير النيل، لا بحر ميه مالحه، البحر ورايا. ده اللسان الجديد لسه شكله جديد. اخره ده في اخر راس البر، واخره بيكون الفنار اللي لسه متكلمين عنه من شويه. يمكن التمشيه عليه لذيذه وحلوه، مش عارف الاجواء في الصيف هتبقى عامله ازاي، ولكن في الشتاء الدنيا فاضيه حواليا. يعني كل مثلا 20 30 متر ولا 100 متر لما الاقي حد او شباب او حد عامل دوشه. واغلب الناس اللي موجودين هنا هم اهل البلد، يعني اهل دمياط في الوقت الحالي بالنسبه لفتره الشتاء. حتى الاسعار الايجارات والشقق والحاجات دي كلها اسعارها قليل شويه دلوقتي، بتزيد شويه في الصيف. بس دي كانت دمياط. انا من بدايه الفلوج الصراحه يعني اول ما عملت سيرش ما لقيتش في حاجه في دمياط، ولكن
اكتشفت ان كان في حاجات كنت عايز اصورها وما قدرتش ان انا اصورها. كنت عايز اصور مصنع الاساس، يكون مصنع كده بيصنع الاساس واوريكم الموبيليا وهي بتتصنع، وعايز اصنع مصنع حلويات شوفوا برضو الحلويات وهي بتتصنع. ولكن الوقت زنقنا للاسف، ما اعرفش الوقت ضاع في ايه، لكن اكيد انتوا شفتوا في الفيديو الوقت ضاع في ايه. فاتمنى ان هو يكون فيديو حلو، وان شاء الله الفيديو بتاع بكره هيكون في بورسعيد اللي متحمس جدا ان انا اروحها، وفيها مزارات كتير قوي وحاجات كتير قوي تتعمل. كل سنه وانتم طيبين.